الجادريه صارت بشارع فلسطين وجابت وياها هاي ام العراوي. شيف علي، هاي ام العراوي اريدك ترتب لي اياها. عيوني قلبي، تعال نجهزها انا وياك. يلا. هسه نخلي الكباب اللحم على النار. وهاي ثاني شيء مسحب دجاج هم على النار، هاي ضلوع الغنم هم على النار، واخر شيء عرايس اللحم، عندنا لحم غنم عراقي اصلي. اخر شيء كملت عندنا هاي الصينيه، بس شوفوا الترتيب مالتها وجمالها. وهسه اجتي صينيتنا. عاشت الايادي. داخل هذا المطعم يستخدمون الصمون الحجري العراقي، وانصحكم من تجون هنا تجربون هاي عرايس اللحم، كلش راح تحبوها. ثاني شيء راح نبلش به هو كباب اللحم. هذا هو دجاج مسحب، بس شوفوا اللجعه مالته وكمية الصلصه عليه. ما تكملون الاكل تجون تقعدون هنا على هالقعده العربية وتدخلون هاي الاراجيل الطبيعيه، واكو عندهم اراجيل عادية. عاشت ايدك كابتن على هذا الترتيب.